Bonjour d'une autre vidéo. في هذه الفيديو غنديرو التتمة ديال لو كور de l'électronique de puissance, le redresseur. On va voir un autre type ديال redressement اللي هو redressement double alternance. كما شفنا في لا فيديو قبل بأن في redressement simple alternance ou bien mono alternance le signal de sortie اللي حصلنا عليه هو بهذا الشكل. تلك أن l'objectif ديال الغودريسمون شنو هو أنه كيحول ليا لو سينيال التيرناتيف لواحد لو سينيال كونتينيو. دونك كنحاولوا دائما نقربوا هذاك لو سينيال اللي غيتدار ليه الغودريسمون، نحاولوا ما امكن انه يقرب ليا لواحد لو سينيال اللي هو كونتينيو. دونك هاد الغودريسمون سامبل التيرنانس خاصنا نحاولوا ما امكن نزيدو نقربوه un signal continu. C'est pour cela qu'on utilise redressement double alternance. Voilà le schéma. On a un transformateur tel que le transformateur اللي غادي يستعمل في هذا الريدريسمون هو un transformateur de point milieu. C'est quoi un transformateur de point milieu pardon. هو le transformateur d'accord اللي كيعطيني دو سينيال هنا اللي كيكونوا متساويين ولكن en opposition de phase. C'est quoi en opposition de phase؟ هي إذا كان مثلا هذا نسميوه ان سينيال U2 1 وهذا U2 2. إذا كان لو سينيال U2 1 هكا دونك لو سينيال U2 2 غادي يكون هكا، يعني تقريبا لاكس ديالو. سي سكون ابيل اون بوزيسيون دو فاز اللي هي من بين الميزات ديال هاد لو ترانسفورماتور دو بوين ميليو. نكملو لو مونتاج. هنا غيكون عندنا ديود دي 1 وهنا غيكون عندنا واحد ديود تاني اللي هو دي 2. بيان سور هاد لي دو ديود غادي يتلاقاو في واحد لو بوين اللي غادي ناليمونطيو فيها لا شارج ديالنا. داكوغ. دابا غنجيو لليتود باش نشوفو لو سينيال اللي غادي تعطينا اونتر لي بورن ديال هاد لا شارج كيف غادي يكون. نرسمو لو سينيال ديال U2 1 ونرسمو لو سينيال ديال U2 2. هنا T sur 2 T. غادي نجيو في بروميي كا تلك أن هاد T غادي تكون بين 0 وبين T sur 2، يعني رحنا في l'alternance اللي هي بوزيتيف. دونك حنا في l'alternance اللي هي بوزيتيف. داكوغ. نحاول نقرب الكاميرا. حنا في l'alternance اللي هي بوزيتيف إنا سينيال هذا U2 1، يعني l'alternance بوزيتيف غادي تجي من هنا غادوز في هاد دي 1 غتمشي لا شارج. دونك هاد l'alternance هاد لو ديود
غادي يسمح ليا باش ان هاد لالتيرنونس انها دوز. دونك في هاد ليطا كي كيكون هاد دي ان غادي يكون باسونت. دونك دي ان باسونت شنو غادي تساوي ليا؟ في اس تي. غادي نعتبر ان لا طونسيون بين هاد لا شارج هي في اس تي. شنو غتساوي ليا اذا لا طونسيون بين هاد لا شارج؟ بيان سور دائما كندير لا لوا د مايل، لو كون غيجي من هنا وغادي يرجع، يعني لا طونسيون في دي ان غتكون هكا، ولا طونسيون ديال لا شارج اللي هي في اس غتكون لهاد الشيء. دابخي لا لوا د مايل غتعطيني هي U2 1 moins V D1 moins V moins V S T égale à 0. D'accord? هذا il était passante, c'est-à-dire راه نفس البرانسيب ديال لي زيكواسيون اللي شفنا في الفيديو الاخر. يعني باش ما نضيعوش هنا الوقت، اللي بغى يعرف كيفاش اننا كنلقاو هاد لي زيكواسيون يشوفوا في فيديو رقم 1 ديال لو ريغريسور. يعني U de 1 égale V S T، لان في لو كا باسونت هاد لا طونسيون هادي كنعتبروها نيجليجابل ايغال ا 0. داكور؟ يعني هنا غادي نمثلو في اس تي. فوالا. غادي تاخد تقريبا نفس القيمه ديال U de 1 ماكس. غادي نجيو لهاد لالتيرونس اللي هي نيجاتيف، يعني في لو دوزيام كا. دوزيام كا تي اونتر شنو؟ تي سور 2 و اونتر تي. داكور؟ l'alternance négative هنا l'alternance positive غادوز لان لو كورون ولا لا طونسيون سينوسويدال هي كتبدل لو سونس ديالها. البوزيتيف غادوز ليا من هنا والنيجاتيف غادي تجي من هنا وتبغي دوز. يعني في هاد الجهه البوزيتيف هو لا داست، ولكن النيجاتيف ملي غتجي من هاد الجهه شنو غادي تلقى؟ غادي تلقى ان الديود ما غاديش يبغي يدوزها، يعني في ليطا اللي هو بلوكي. يعني هاد لالتيرنونس هي نيجاتيف ما غاديش يدوزها لنا لو ديود دي 1. دونك دي 1 في هاد الحاله بلوكي. بلوكي c'est-à-dire égal à 0. la tension égale à 0 ديال في اس تي. مادام انه بلوكي يعني ما كاينش عندي واحد لو كورون اللي كيدوز، يعني في اس تي ايغال 0. وهكا عاوتاني في البوزيتيف غادي يكون باسون، نيجاتيف، بلوكي. غادي نجيو عاوتاني لهاد لو سينيال U 2 اللي هو هذا نفس الشيء. هنا غنحاولو نرسمو في اس تي. بروميير كا شنو عندي؟ حتى هي غادي تكون بين 0 و تي على 2. هنا عندي l'alternance اللي هي نيجاتيف. دونك غادي يجي لو كورون من هاد الجهه. دونك l'alternance نيجاتيف ما غاديش تبغي دوز، ما غادوش غيبلوكي ليا l'alternance نيجاتيف، باسكو لو ديود توجور غادي يباسي ليا l'alternance بوزيتيف وكيبلوكي ليا l'alternance نيجاتيف. يعني هادي عقلوا عليها باش بلا ما تعمروا راسكم بحاجه اخرى. لو ديود غيباسي ليا l'alternance اللي هي بوزيتيف و l'alternance اللي هي نيجاتيف il va le bloquer. دونك هادي راها بلوكي. في البوزيتيف اللي هي دوزيام كا عاوتاني شنو غادي تكون تي؟ بين تي سور 2 وبين تي. في هاد لو كا بوزيتيف غادوز، l'alternance بوزيتيف غادي دوز، يعني
D1 باسون. وفي هذه الحالة قلنا D2 بلوكي، يعني هنا باسون. في هذه الحالة اونتر تي بين تي على جوج و تي راه باسون، وغادي تاخد نفس القيمة ديال U2 في اس تي غتاخد نفس القيمة ديال هادو. on a expliqué لاش في لا فيديو اللي قبل وهكا. الوغ الا جينا هنا نشوفو عندنا في لو بروميي كا دي ان كيكون باسون، دي ان ملي كيكون عندي باسون، دي دو كيكون عندي بلوكي، وهذا ملي كيكون بلوكي هذا كيكون عندي باسون. داكوغ، هاد لي دو ديود مجموعين هنا، يعني بحال هاد لي دو سينيو تفرقوا فغي في الاول ولكن غادي يتجمعوا لنا. يعني الا درنا واحد الميلونج بيناتهم شنو كنشوفوا بان هنا فين كاينه عندي واحد لالتيرنونس، هنا عندي زيرو، هنا فين عندي زيرو عندي اون التيرنونس، يعني الا جمعناهم غيعطيونا واحد لو سينيال كي داير. باش هذا نحاول نديرو بواحد كولور باش يبان. داكوغ، الا جمعنا هادو، يعني الا تجمعوا هاد لي دو سينيو، الا تجمعوا في هاد لو بوين هذا كي غيكون عندي لو سينيال هاكا. فوالا هاد لالتيرنونس ديال هاد ديود، وهنا غتكون عندي هاد لالتيرنونس هادي. وهكذا، يعني هنا حصلنا على واحد الغودغيسمون دوبل alternance. Donc voilà le signal VST. يعني هذا هو لو سينيال غودغيسي اللي حصلنا عليه. نجيو نشوفو VST moyen شنو هي. alors VST moyen tout simplement هي 2 VST max sur P. علاش؟ لان علاش ضربنا هنا في 2 لان عندي 2 alternance. VST efficace كتساوي ليا هي VST max على racine de 2. في هاد لوكا على racine de 2. في لوكا ديال simple alternance راه seulement على 2 ماشي على racine de 2. alors fais attention pour le fréquence. alors le fréquence ديال هاد لو سينيال مقارنه مع لو سينيال مع هاد لي دو سينيال اللي عندنا اللي هما U2 و U2 هو فريكونس ديال S هو 2 فوا لا فريكونس ديال هاد لي دو سينيال. داكوغ، راه ديجا اون ا دي ان هاد لي دو سينيال هما ايغال، يعني عندهم لو ميم فريكونس. دونك لا فريكونس ديال سورتي كيساوي لنا جوج مرات لا فريكونس ديال U2 ولا ديال U2. فوالا.